السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما هي أعظم عبادة في وقت السحر؟ تعالوا نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. أعظم عبادة في وقت السحر بلا مبالغة هي عبادة الاستغفار. قال جل وعلا واصفا أهل الجنة حينما قال جل وعلا عنهم أنهم وبالأسحار هم يستغفرون، وقال جل وعلا والمستغفرين بالأسحار، وقال صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم ينزل ربنا عز وجل إلى السماء الدنيا كل ليلة فينادي ويقول أنا الملك أنا الملك، من ذا الذي يدعوني فأستجيب له، من ذا الذي يسألني فأعطيه، من ذا الذي يستغفرني فأغفر له، ويظل يكرر تلك الأسئلة إلى أن يطلع الصبح بفضل الله سبحانه وتعالى. فاحنا بعد قيام الليل مباشرة بفضل الله نجلس كده في وقت السحر ونكرر أستغفر الله، بس إيه مش ورا بعضه كده، مش أستغفر الله أستغفر، لا يعني إيه، يعني لابد ان احنا نستغفر كده ونوقر المولى عز وجل حينما نستغفر المولى عز وجل. استغفر الله استغفر الله بالراحه كده. وافضل صيغه ما قالها النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال كما عند الترمذي بسند صحيح قال من قال استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه غفرت ذنوبه وان كان فر من الزحف. يعني تغفر ذنوبه حتى لو كان متلبسا بكبيرة من الكبائر، فكل الصغائر تغفر بفضل الله سبحانه وتعالى. فنقول أي صيغة من الثلاثة، بس يا ريت عشان لو عايزين نكتر من الاستغفار إما أن نقول أستغفر الله أستغفر الله، أو نقول أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وهناك سيد الاستغفار طبعا ده بيقال قبل النوم ويقال مع أذكار الصباح، لأن من قال سيد الاستغفار من قاله بالليل موقنا به، والحديث رواه البخاري، من قاله بالليل موقنا به ومات في تلك الليلة كان من أهل الجنة، ومن قاله بالنهار موقنا به ومات في ذلك اليوم كان من أهل الجنة. فبعد قيام الليل، بعد حتى ولو ركعتين قيام ليل، لا تنسوا أبدا الإكثار من الاستغفار، فهذه منقبة، لأن المولى عز وجل وصف أهل الجنة بأنهم كانوا يفعلون ذلك في وقت السحر وبالأسحار هم يستغفرون. فأكثروا من الاستغفار في وقت السحر بل وفي كل وقت، وأبشروا بكل خير في الدنيا والآخرة بفضل الله سبحانه وتعالى. جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.